فهاي دا اشوف غلطة بدعم انه راح يعني ينزل شعر مجاني، اشوفكم شعر مجاني. طبعا راح هذا الشعر وراح ينزل هذا المساء. طبعا لازم تنضمون بال group، راح اخلي لكم اياه صورته. طبعا النسخ راح ينزل هواي نسخ، يعني هذا عدد النسخ. طبعا لازم تركضون بال map ساعتين 30 دقيقة، يعني 150 دقيقة. انه نوبة هو راح يوديكم مكانه وتقدرون تاخذونه، والشعر كلش حلو، راح ينزل بنسخ كل يعني هواي، فأتمنى تحصلون عليه. يعني بالعراق راح ينزل الساعة 6، فأنتم يعني حصلوا عليه، والبقية كتبوا هاي الجملة بجوجل وراح يطلع لكم التوقيت. هو راح ينزل اليوم الشعر، فبس أتمنى تحصلون عليه، وبس لا تنسون like، share، subscribe، وبس، bye.